بسم اللہ الرحمن الرحیم. سوى اللہ کی نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. هو اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم الملك القدوس السلام المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار الوهاب الرزاق الفتاح العالي القابض الباسط الخافي الحفي المعز المذل السميع البصير الحكيم العديل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الراقب المجيب الوسيع الحكيم الودود المجيد الباعث الشاهد الحق الوكيل القوي المتين المنيع الحميد المبدئ المعيد المهيمن المميت الحي القيوم الواجد الماجد المميت الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المقيم الآخر الظاهر الباطن الولي المبطن البر التواب المنتقم الرؤوف الرؤوف المالك الملك ذو الجلال الإكرام المقسط الجميل الغني المغني المغني النافع النور الهادي البادي الباقي الأنيس الشاشد السميع. وہ اللہ کہ نہیں کوئی معبود مگر وہ بڑا مہربان نہایت رحم والا بادشاہ ہے. پاک سلامت رکھنے والا امن دینے والا نگہبان غالب نقصان کو پورا کرنے والا بڑائی والا پیدا کرنے والا عالم کا بنانے والا صورت بنانے والا بخشنے والا زبردست بہت دینے والا رزق دینے والا جاننے والا بند کرنے والا کھولنے والا پست کرنے والا بلند کرنے والا عزت دینے والا غور کرنے والا سننے والا دیکھنے والا حاکم عادل عدل کرنے والا باریک بین خبردار بردبار بزرگ بخشنے والا شکر پسند بلند بڑا نگہبان قوت دینے والا کافی بزرگ سخی نگہبان قبول کرنے والا فرخ دینے والا حکمت والا دوست بڑا بزرگ اٹھانے والا گواہ سچا کارساز طاقت والا مضبوط دوست قابل تعریف گھیرنے والا پہلے پیدا کرنے والا دوبارہ پیدا کرنے والا زندہ کرنے والا مارنے والا زندہ ہمیشہ رہنے والا پانے والا بزرگی والا ایک اکیلا بے نیاز قدرت والا صاحب قدرت کا پہلا پچھلا اول آخر اشکار پوشیدہ کارساز برتر احسان کرنے والا توبہ قبول کرنے والا بدلہ لینے والا معاف کرنے والا بہت مہربان مالک ملک کا عدل کرنے والا جمع کرنے والا بے پرواہ طلبند کرنے والا منع کرنے والا ضرور دینے والا نفع دینے والا روشنی والا راہ دکھانے والا نیا پیدا کرنے والا ہمیشہ رہنے والا مالک ملک رہنما بڑا تحمل والا
वो ज़ुल जलाल है, वो रहीम है, वो करीम है, मेरे रब ज़ुल जलाल, जिसने आज तक मुझे जितनी भी इज़्ज़त शोहरत सिर्फ उसी के हाथ में ही है। मैं अपने दोस्त मारा मुखालिफिन जितने भी जो भी हैं, मैं सबको सिर्फ दो अल्फाज कहना चाहता हूँ, व तो इज़्ज़ु मन तशा व तो ज़िल्लु मन तशा। इज़्ज़त और ज़िल्लत में रब ज़ुल जलाल के हाथ में है। जो जिसे चाहे इज़्ज़त दे, जिसे चाहे ज़िल्लत दे, सिवाय उसके कोई भी इंसान किसी भी शख्स को उसकी मर्ज़ी के सिवा नुकसान नहीं पहुंचा सकता। कोई पूरी दुनिया अगर आपको फ़ायदा पहुंचाना चाहे मगर उसकी मर्ज़ी ना हो तो आपको पहुंचा नहीं सकते फ़ायदा। अगर पूरी दुनिया मिलकर आपको नुकसान पहुंचाना चाहे, जब तक उसकी मर्ज़ी ना हो तो आप नुकसान नहीं पहुंच सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लिमानुल मुरसलीन अला सिरातिल मुस्तकीम तुनज़िलु अज़ीज़ुर रहीम लितुनज़िरा मा उनज़िला आबाहुम फहुम गाफिलून लक़द हक़्क़ा अला अक्सरिहिम फहुम ला युमिनून जअलना फ़ी अनाक़िहिम أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من تبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم وإننا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذا جاء مرسلون إذا أرسلنا إليهم السحيان فكذبوهم فزازنا بسلاسل قالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا يا ربنا إنا إليكم مرسلون وما علينا إلا بلاغ المبين قال إن طيرنا بكم لئن لم تنتهوا نخرج منكم ليمسكم من عذاب أليم وقالوا طيركم معكم أين ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون جاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعون مرسلين يتبعوا منا يسألوكم مجنون وهم مهتدون وما للعبد الذين فاتني وإليه ترجعون أتخذ من دون الله آلهة إن يريد الرحمن بضر لا تغني عن شفاعتهم شيئا ولا ينجزون إني إذا لفي ضلال مبين آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخلوا الجنة خالدين ليدخلوا يعلمون بما في قلبي ربي واجعلني من المكرمين وما أنزل على قومي من جنيد من بعد من الجنيد من السماء وما كنا منزلين إن كانت سيئة واحدة فإذا هم خامدون وصلت على عباد ما يؤتهم ينسون إن كانوا يستهزئون ألم يريكم ما لكنا قبلهم من قرار إنهم إليهم يرجعون وإن كل لما جميل لدينا مرسلون آيات لهم الأرض ميتة أحيانا وخرجنا منها حبا ومنهم ويأكل وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب فوجدنا فيها من عيون يأكلون من ثمرات وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم ومما لا يعلمون آيات لهم لئن يسمع منه النار فإذا هم مسلمون والشمس تجري مستقرين لها ذلك تقدير العزيز العليم أمر قدرونه منزل حتى ذاك النوج القديم الشمس ينبغي لأن تدرك القمر ولا ليل سابق النار وكل في فلك يسبحون ويعاد لهم أنهم لنا ذريات في فلك يمشون وخلقنا لهم من مثله وما يركبون إن نشاء نغرقهم فلا صديق لهم ولهم ينقذون إلا رحمة منه
ومطيعا النائين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات من رب رحيم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا إن آمنوا أنفقوا إن لم يشاء الله وإن أنتم إلا في ضلال مبين وتقولون مت وهذه وعدون إن كنتم صادقين ما ينزلون إلا سيئة واحدة فخذوهم وهم يقسمون فلا يستطيعون توصية إلى أعناقهم يرجعون في السور فإذا هم من أجداث إلى ربهم ينسلون يوجعن من بأسن مما قدنا فإذا أنجح أسمى وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا سيئة واحدة فإذا هم جميلتين مرسلون فلا يوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة يوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على أرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم فيها ما يدعون سلام قولا من رب رحيم متعاذون يوم يعلمون لما إليكم يا بني آدم أن تعبدون شيئا إنه لكم عدو مبين وأن تعبدوني هذا الصراط المستقيم لقد أزل منكم جبينا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه التي كنتم توعدون يسلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم وآية تكلمون أيديهم وتشهدون أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فإني يبصرون وخلق وأسخنهم على مكانتهم فما استطاعون مزيا ولا يرجعون منهم يدعون انكسروا فيه فلا يعقلون وما علم لهم من شاعر وينبغي لهم ذكر وقرآن مبين وينزل من كون أعيان ويلقى قول على كافرين ولم يري أن خلقنا لهم مما عملت أيدينا لهم لا مالكون وذللنا لهم فمنهم ركوبهم منها يأكلون ولهم فيها منافع مشارب فلا يشكرون تخرج من دون الله إلية هنا يستطيعون نصرهم وهم جنيد مغزرون فلا يستهزئونك قولهم إن تعلم ما يسرون وما يعلنون ولم يري الإنسان أن خلقناه من نطفة فإذا هم خصيم فضربوا لنا مثلا ونسيا وخلقناه من يوي العظيم وهي رميم قل يوي الذين أنشأ ولمرة وهو بكل خلق عليم من الذين جعل لكم من شجر أخضر فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذين خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بالله وهو خلق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقدم سورة قلوب العادي كيوم بحقون يا عدي بحقون القرآن الكريم तमाम उम्मत मुस्लिमा पर रहमत बरकत नाज़िल कर दे परवरदिगार आलम इन शब कदर के 21वीं 23वीं 25वीं और 27वीं और 29वीं की ताक़ातों की बरकतों कबूल कर दे रहमत बरकत नाज़िल कर दे तमाम देखने वालों को सलामती अता कर दे परवरदिगार आलम हमने ये इबादतें सिर्फ तेरी रज़ामंदी के लिए की परवरदिगार आलम हमें बख्श दे परवरदिगार आलम हमारे गुनाहों को बख्श दे परवरदिगार आलम तमाम उम्मत मुस्लिमा के शब क़दर की रहमत बरकत मुबारक हो परवरदिगार आलम तमाम उम्मत मुस्लिमा पर रहमत बरकत नाज़िल कर दे जान खुश कर दे बला
پروردگار تمام دیکھنے والوں سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس ویڈیو کے نیچے آمین لازمی لکھے، تاکہ ہمارے جتنے بھی اگر ایک دعا میں 40 لوگ آمین کہے تو وہ دعا قبول ہو جاتی ہے۔ ہم تمام انسانیت کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے ہم انسانیت کی خدمت کے لیے پیش پروردگار ہمیں انسانیت کی خدمت کرنے کی توفیق عطا کر دے۔ ہم نے اس سے مطلب نہیں کہ وہ سب سے پہلے ہم انسانیت کو زندہ کرنا چاہتے ہیں، ایک انسانیت کے جان بچانا، پوری انسانیت کا جان بچانا، جیسے پروردگار عالم کرم کر دے، رحم کر دے، رحمت ور کر دے۔